الشيوخ المريدين. الله يا ودي، قال له روح اغتسل. هو في قمة الجبل خص يتمشى كيلومتر باش يهود العين، والماء بارد. راح اغتسل وطلع عند الشيخ كيلومتر، عاود قال له اغتسل مرة ثانية، عاود مرة ثالثة، قال له اغسل قلبك من الكبر والرياء. من تواضع لله رفعه. لا شيء باغي تدخل سوق الله، اغسل قلبك. العلم حتى راك تدرك ابا حسن الشاذلي الذي توفي في صحراء مصر، كان يدي الحجاج منا، هو ما يقال من الجزائر، من تونس، المهم الغرب، من المغرب العربي. وكان الله حظ زرناه في 2014 مع الدكتور صالح في صحراء مصر. نعم. نهضروا على شوية على الورد نتاعكم تاع سي بوحسن.